اوباما معايا، اوباما راهي خلطت، راهي تونس ما قعدت فيها شيء كان الحشيش. اسيدي مش نولوا ناكلوا في الحشيش، بقر مش نولوا هنا بقر، بلغه اوضح بقر. يا ودي هذه حكومة هذه، يا ودي قسمت بالله لنحطهم يبيعوا المعدنوس، معدنوس الدين الزح ولد الرطب دينار. يا خويا شوف لي حل، مش نقطع نعمل البلاد هذيا ما عادش نجم. نهار مغلق نخدم بنيه والفلوس ما فماش، يجي المعلم يقول لك ما عنديش. هاي باش مش نوكلهم الصغار، قال لي سرحهم، غلم مش نسرح فيهم. يا سيدي الطفل وليت نسهر فيه 4 بتاع الصباح، هو يقول لي جيعان ونقول له الفيلم مش لين يرقد، يرقد جيعان. قفة الخضرة ب50,000 فيها ربطة معدنوس وزوز كلافس. اه كان بلادك وين الشعب وين العالم تخسروا نهار بتوم حتى نضطر مع السبب. جايبين لنا واحدة لابسة المني، تشاو باي باي، تشاو باي باي، حتى المطر باي باي، زاد الدنيا كلها باي باي. لا عاد مطر، لا عاد فلوس، لا عاد نهار مشوم، لا عاد حباني. غلقت البلاد، دخلت في حيط يا ودي، داخله في حيط. واش باش يرجح؟ هاي لا مواطن عادي، اش باش نعمل؟ تنيت غلغلت كليت بعض. اوباما راهو راه تناكت البلاد. شوف لي حل اخويا، هاي شنو المشكل يا ودي؟ ما فماش يا ودي. داود اقل عرس ربها ولا بست ملايين، منين الفلوس؟ الشعب كلاه الصابون وكلاه الهم وكلاه السخط. هذه بلاد، هذه ثورة، هذه غارة شدت السراق شدوها والصحاح مشوا تلاهك. أيها الشعب، أيها المواطنين، أيها المواطنات، سوف نحن حلا اليوم، يا تصلون يا تسكرون بنسائكم برجالكم بأوطانكم. ادخلوا في الحيط، الحيط هاو تقلع وطار ورصت لنا كيما حطت لقار. نابوها الثورة كلب. ايه مش نقطع. اوباما شوف لي بلاصة عايش خوي يا ودي، حطني حتى في البابور بتاع الطيار، خالي تاكلني المرحة نايم متاكل متاكل. هز علي رب الخدمة، هاو الخدمة، هاي الثورة، هاو السخط، هاو الهم. هذه بلاد هذه. انقطع الحديث.